كديري les pâtes؟ اه هذيك. هي اللي كتعرفي ديري اندومي؟ اه هذيك. الطاجين والمرقه والكسكسو واللحم مفوار والراس مفوار. قلب ورينا مع من كتعيش قلب. انا ها ما اش كنعيش فهمت. اوادي لاباس كش مزيان؟ الحمد لله بارك الله فيك. باغا تزوجي ان شاء الله؟ ان شاء الله ويلي كتاب. الله يسهل عليك اختي، الله يسهل عليك. اسماك الله؟ فاطمة. فاطمة شحال في عمرك يا فاطمة؟ 35. تبارك الله والصلاة على النبي. 35 عام. فين زايدة؟ انا في هولندا. انت زايدة في هولندا؟ اه. زايدة تما وخالقه تما؟ انا خالقه هنايا وزايده هنايا. انا عندي عربية ماشي قليله وصافي. انت منين في المغرب؟ تطوان. تطوان ما شاء الله. وهذيك البنية اللي حداك اش كتجيك؟ شكون البنية حدايا؟ داك الراجل ولا ديك المراة اللي حداك كيهضر مرة مرة؟ الوالدة وصافي. الله يخليها لك مسكينه، الله يحفظها لك يا ربي. يا ربي امين. متعها يا ربي بالصحة والعافية وتحفظها لك من العين يا ربي امين. وطول عمرها يا ربي. يا ربي امين. السلام عليكم الصفقي. اهلا وسهلا الحاجة، بخير؟ لاباس على خير، انتم لاباس؟ كلشي مزيان الصفقي؟ والله الا نحمد الله. انت صحيحتك بخير؟ تبارك الله عليك، تبارك الله على البرنامج ديالك. الله يجازيك بخير الحاجة، الله ينورك. دعي معانا، دعي معانا. الله يحفظك الصفقي. والله امين. الله يبارك لنا في صحتك ويبارك في عمرك. الله يبارك فيك الصفقي. حنا في هولندا. ما شاء الله ما شاء الله. فين في هولندا؟ اوتريخت، روتردام، امستردام؟ ماستريخت. ماستريخت ما شاء الله ماستريخت. واخا. فاطمة 35 عام في هولندا. شنو تديري دابا في الحياة؟ انا دابا ما كندير والو. اي جالسة؟ اي جالسة. وشنو قريتي، شنو درتي في الحياة ديالك؟ قريت غير قريت kapper. لا coiffeur. لا kapper. ما شاء الله مزيان. وما عمرك ما خدمتي بهذا ال domaine؟ لا عمري ما خدمت، لا والو. خير ان شاء الله. فايت فيك الزواج؟ فعل زوجت وطلقت. شحال من مرة؟ واحد مرة. واحد مرة. واحد مرة. وشحال درتي د الوليدات تبارك الله؟ واحد، عندي واحد الدري الصغير. وليد الله يصلحو لك يا رب. امين يا ربي امين. وهذا السيد اللي كتبحثي عليه دابا الان ما الا كان في المغرب؟ لا. لا انا بغيتو يكون في اوروبا. اوروبا. شحال خصو يكون في عمره ما بين؟ خصو يكون بين 30 و 40 عام. ما بين 30 و 40 عام. ما بين 30 و 40 عام. والمواصفات كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ خصو يكون كيصلي وكي كيخاف من ربي وكي يكون مزيان وصافي. ولد الناس وصافي. ما كيهمك والو، ما كيهمك حتى حاجة. يعني ولد الناس، يعني عندك شي شروط، يعني هاد الشرط شي شروط اللي ضروري خص يكون في الراجل ديالك. يا ما يكونش مبلي. ما يكونش مبلي وصافي. ما يكونش مبلي. لا ما يكونش مبلي. صافي هذا هو الشرط اللي عندك. يكون مزيان، يكون راجل ويكون خدام، يكون عنده الدار ديالو، يكون واخا يكون كاري ماشي مشكل. واخا كاري. اي ماشي مشكل. واخا مرحبا اختي فاطمة. فاطمة 35 عام، ساكنة في هولندا، مزوجه ومطلقة وعندها وليد، والان كتبحث على شي ولد الناس يكون ما بين العمر شحال قلنا؟ ما بين 30 و 40 عام. 30 و 40، 30 و 40، ويكون طبعا في اوروبا. شكون اللي مهتم بفاطمة؟ مهتمة بشي ولد الناس ما بين 30 و 40، هي كاينه في هولندا وكتبحث على شي ولد الناس يكون طبعا حتى هو في اوروبا، يكون ما بين 30 و 40 سنة. الا كان شي ولد الناس معقول يكتب لي نطلعو. شكون اللي عنده ما بين 30 و 40 وساكن في اوروبا، هولندا ولا المهم يكون في اوروبا، ساكن في اوروبا. واخا طلع اخويا موميد. هذا واحد الراجل طلعته لك، هذا انا ما عمرو قال لي انا شوف لي. السلام عليكم. السلام عليكم. ياك انت كنتي قلتي لي شوف لي ولد شي بنت الناس. اخويا فقيه كي داير لاباس؟ ولكن دابا المشكل ديالك هو الكاميرا. انا ما عنديش يمكن 1000 abonnés في هذاك كملوا لي 1000. هذا السيد 8000 واحد، كملوا لي 1000. هذا هو العريس ديالك. شوف ما تخافي ما تكلمي، هذا هو العريس ديالك. شوف الاخلاق والطيبوبه ولد الناس والمعقول، وكان مسكين وصاني شحال ديما كيوصيني والله العظيم، وجات الفرصة ملي كتب لي وانا نطلعو. الله يعطيك الخير، بارك الله فيك. كلشي يدير لي abonner باش يدير الكاميرا. كي داير لاباس؟ انت كاين في بلجيكا؟ لا الالمان، كاين في الالمان. في الالمان. فيش مدينة؟ فرانكفورت. حيت شفت مصور حدا خصو يا كنت مشيت بلجيكا وصافي. بصح انا عندي nationalité تاع الطاليان، انا كنت في الطاليان. كنت عندك الجنسية؟ واه كنت في ميلانو تاعنا، سيستو سان جوفاني. اي اي اي. انت ولد انت كنت في الطاليان. ايام مزيان. واه كنت في سيستو سان جوفاني. وحاليا شنو تدير في الحياة؟ عندي جوج تاع les restaurants هنايا. الاخوان اسمح لي، راه باقي لي 400 يكمل 1000، 400 واحد يدخل عند هاد موميد يحيد لي ديك الزائد. غتلقى واحد الزائد باش يقدر يدير الكاميرا الاخوان، غتلقى واحد الزائد حدا سميتو ضغطوا عليها باش يقدر يفتح لنا الكاميرا باش يدير تشوف مولاي السلطان. يلا هجموا عليه. هما هجموا عليك صافي وكملتي 1000 اسيدي. يلا بالصحة. دابا شنو ندير؟ انا ما نفهمش بزاف في هاد. شوف دابا غتهبط، غنهبطك. OK d'accord. انت حكا راك باين طالع عندي الفوق صافي، غنهبطك ونعاود نطلعك بلاتي. C'est clair OK بلاتي. يلا زيد طلع. هاد السيد راه انسان نقي، كيجي عندي مرة في ال live، ما كنعرفوش شخصيا، ولكن انت تجي تشوفيه، ولكن انسان محترم. واخا صافي محترم والله يسهل عليه. راه نطلبوا ربي سبحانه وتعالى يسر، وشوفي تتيا وتشاوري مع الوالدين، اي حاجة ما يطبعوش فيها الوالدين ما عندك ما دير بها. اييه عندك الحق اسيدي. الحاج والحاجة الى اوال الكاميرا. علاش؟ يا ما عرفتش فين والله ما عرفت. je pense هنا سالفا. انا normalement 1000 خصها تكون عندك الكاميرا. والله ما عرفت والله انا ما نكذبش عليك، ما نفهمش بزاف في هاد التيك توك. ها انت شوف خرج مي نهبطك، خرج سد تيك توك، سدهم. عرفتي ملي كتسد الصفحات؟ واه سد الصفحات كلهم، عاود رجع للتيك توك ودخل. واه صافي. قلت لك يا الزواج اللي ما يطبعوش فيه الوالدين راه ما عندك ما ديري به. لا والو سي واخا تاخذيها غا رضا، فهمتيني؟ واخا هما يكونوا كاع غالطين، انت اخذ لها غرضه، يعني الانسان لا كان مرضي ربي غيسهل عليه. قال لك ما عندكش فيه خير صافي نساي. بصح عندك الحق، عندك الصح، فهمتيني؟ حيت الوالدين راه هما كلشي، راه ما كاينش اللي غيبغي لك الخير قدهم. بصح عندك الصح، فهمتيني؟ دابا الحاجة تلقايها جالسة ومشوشه عليك ومشطونه عليك ولانك انت راك الكبده ديالها طبيعة الحال، راه بنت راه غتبغي لك، غتبغي تشوفك غير في احسن صوره. شكون اللي غيبغي يشوفك ديما مزيان؟ راه الوالدين. بصح والله عندك الصح، عندك الصح. وقولي لي انت كي داير الطبع ديالك؟ ياك ما قبيحة عفريته؟ انا فيها النشاط، كنضحك يا انت ظريفة يعني، ماشي نقاله. لا ظريفة. وانت فيك الغيرة، كتغيري؟ كنغير انا، ويلا كنبغي واحد كنغير عليه، هذيك عاود. ولكن هاد الغيرة قداش؟ واش مثلا عن فيك الغيرة بزاف ولا شوية ولا شي شوية؟ لا غير شوية. اخويا هادشي والو عندك. زي والله ما فهمت، والله ما عرفتش والله. ودارتها بك الكاميرا وليدي. هادي التيك توك ماشي ديالي، انا ما عنديش تيك توك، هادي اختي. هذا ديال اختك. والله ما عرفت الفقيه، والله ما عرفت، ما عرفتش، ما عرفتش اخويا والله العظيم. نقول لك ماشي مشكل، داكشي ارزاق. خير ان شاء الله خويا. شوف داكشي ارزاق تتصيفط ليا ونشوف ال compte ديالك. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. المهم ان شاء الله. شوف نهار كبير هذا والله. تبارك الله هي اللي غتكون معاك. والله يعطيك الخير والله يسهل امورك. اجي نقول لك. قول لي. صيفط لي نمرتك في الواتساب. نصيفطها. اجي نقول صيفط لي نمرتك في الواتساب ياك. مش من ما عنديش واتساب انا تاعك. انت صيفط لي نمرتك في واتساب ندير واحد القضية. صيفط لي نمرتك في واتساب. نصيفطها لك. عيط لي appel vidéo ونوريها تصويرتك. y a pas de problème. نصيفطها لك في كيقولوا له في تيك توك. هذا دابا صيفط لي دابا. نعم نصيفطها لك. غنخرج ونصيفطها لك. الناس لي كلشي كيقول لي خلي انا نخلي. انا ندير هاد القضية هادي بحكم ما خدملكش. عيط لي في الواتساب وهضر معاه مباشرة. والله دابا نقدر نبقاو ونخرج. OK d'accord. Weil potrai anche discutere dal live. هبط. المهم ماشي مشكل انا نكتب ليه دابا. واخا شكرا. لا عرفتي علاش؟ حيت هذا السيد هذا يدخل عندنا مرة ومعقول، فهمتي؟ كنعرفوه معقول. وانتي يا بنتي لي بنت الناس ما بغيناش اي انسان. شكرا. الله يسهل عليك. امين يا ربي. عندك عام ما تعرضينيش للعرسه؟ لا لا وعدي انت الاولي. انت الاولي ياك. فين غديري العرس، في هولندا ولا في المغرب؟ لا في هولندا وفي المغرب. بجوج. بجوج صافي وعليها نديروها ان شاء الله باذن الله. انا نعطي النمرة ديالي ويصيفط ليا دابا. عيط ليا في appel، انا صيفطتها ليه. كتعرفي طيبي شوية ولا والو؟ كندير كنعدل الباستا. اش كتعدلي؟ باستا؟ باستا. كيفاش باستا؟ واش كتعرفي طيبي المهم؟ كنعرف. داكشي شوية وصافي. يا داكشي دوراندين. كديري les pâtes؟ هاديك هي اللي كتعرفي ديري اندومي. هاديك صافي هي اللي كتعرفي ديري. ولازانيا داكشي الساهل وصافي اللي كنعرف. والطاجين والمرقه والكسكسو واللحم مفوار والراس مفوار. لا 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 نقول لك صراحة ما كنعرفوش. لا تعرفي ديري الهرقمه؟ شنو هرقمه؟ الرجلي الصبابط ديال الحولي تعرفيهم؟ هادي لا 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 كنعرفوش. خلعه اويلي اويلي. والو هذاك والو هذيك. ها هو مولاي السلطان كيعيط بلاتي. ها اول مرة ندير هاد القضية، ولكن بلاتي خصني نقيد سميتو باش ما ياخذش ناخذ النمرة ديالو. نهضر معاه. ها هو السيد. السلام عليكم. ça va؟ لاباس كلشي مزيان؟ الحمد لله بارك الله فيك. نتوما مزيانين كلشي بخير؟ الحمد لله كلشي مزيان. الوالدة مزيانه؟ الوالد يخليك. الحمد لله plaisir. واش نقول لك باش بلا ما نهضروا بزاف. المهم انا عندي 32 سنة، انا مزوج عندي جوج ولاد ما شاء الله ربي يخليهم لك. كنت مزوج مع طاليانيه. ودابا انا كنعيش هنا في الالمان فرانكفورت. في الالمان؟ في الالمان فرانكفورت. نعم فرانكفورت يا. OK حتى هما كيقولوا يا ياك؟ واه كيقولوا يا. هو الاصل ديالو من وجده هي؟ في المغرب من وجده. شنو بغيتي تعرف عليا انا؟ قالت لك انت شنو بغيتي تعرف عليها هي؟ شنو بغيتي تعرف عليها؟ انت ولدك يعيش معاك ياك؟ ولدي كيعيش معايا. OK ماشي مشكل ماشي مشكل. ما كاينش مشكل. عنده 30 عام. قال لك واش تقدري تجي لالمان؟ نقدر. وراه بزز منها تجي عليا الخاطرة. الا لقات ولد الناس ومعقول وفيه كل شيء الحمد لله. على ما الالمان وهولندا شحال بيناتهم؟ شي خطوات. دابا انت عارف كاين اللي كيكون عنده مسؤوليات وحوايج فهمتني. لا لا الحاجة هي فرحانة لا كتسنى على الراجل يجي يديها. وترتاح حتى هي تشرب شي فينيده النعاس وترتاح. فايدة النعاس. حشمني. ايوا شوف، انت السيدة واش عجباتك؟ واه. والله يسهلك. بان في الكاميرا باش تشوفك. ها هو السيد، ها مولاي السلطان. ما كنجوش. سلام. واه. يا واش هي انا كنعيش مع هذا باش تعرفي من دابا، حيت بزاف تاع الانسان ولا نقلب الكاميرا. قلب ورينا مع من كتعيش، قلب. انا ها هما كيفاش كنعيش، فهمت؟ عواتي عنده ايفون 6. مع من كيعيش؟ هادو ولادك؟ لا. ولادي يعيشوا مع امهم، هذا اللي كيعيش معايا درك انا. صحابني لا، انا صحابني يا خاف. لا، حنا عندنا في الخارج، في هولندا عندنا حنايا زعما ذاك يدير حيوان بحال ولادو. اي ماشي بحال ولادي، كيعيش معايا يونسني وهذا وصافي، ماشي. انا كنخدم في gastronomie، عندي جوج تاع ريستورات، عندي وحده في فرانكفورت وحده في اوفنباخ. عنده جوج ريستورات تبارك الله ما شاء الله. طاليان كنديرو هنا، و تعرف عندي فيه stress، يعني بزاف تاع stress. هاد الريستورات ديال جوج كدير فيهم مومو؟ اش كدير فيهم؟ Italiana, cucina italiana. Cucina italiana، OK. الباستا. باستا، لازانيا، بيتزا. بيتزا. Pasta, facciamo lasagna, facciamo tagliatelle. كان عند لازانيا، باستا. هو حتى هي راه كتعرف طيب عاد باستا وبيتزا. صافي. هذاك الشيء اللي لا حشم، لا حشم. ايوا شوفي سمعي خويا، دابا راه هي شفتي انت الصورة ديالو؟ شفتو. اش بان لك؟ مزيان. كيبان انسان معقول. وها انت عاود بان اخويا، عاود بان، دير cheese. ها هو. خويا. اش بان لك؟ اش بان خويا؟ قالت كتبان خوها، ولكن هذا ماشي خوك، هذا ان شاء الله يكون راجلك ان شاء الله. والمهم اش عرفتي ال compte ديالو؟ هو داك اللي الفوق، راه الفوق. شوفي هزي عينك، شوفي الزين، هزي عينك الفوق. اولا شو هو اللي صافت لي فيا. انت خاصك ديري لي abonner ضروري باش تا هو راه دايرها لك. واه. اجي صيفط هذيك مولات التيك توك، هي اللي كتعفريتها في التيك توك كطير، قولي لها تجي دير لك abonner. خصك تعرف. تاجي، قول لها تاجي. اجي. لا بلاتي، هو اللي فوقي ياك. هذاك الفوقي الاول اللي هذاك اللي جوج K، اللي عنده جوج K، راه هو اللي ديال l'Atomium ديال بلجيكا، تصويره في l'Atomium. Ja, terugvolgen. صافي كابوك فولك. Ja, maar het is. درتي له abonner مومي ديالك. عملت له. صافي حتى هو راه داير لك abonner، تتصيفطي لي الرقم ديالك وتواصلي انت وياه ان شاء الله، حيت هو راه ماشي ال compte ديالها، ديال الاخت ديالها. لا ماشي مشكل، المهم انا disponible عندي تيك. المهم بان اخويا باش نشوفوك. ها هما شتي، ها هو. والله يسهل عليكم. بارك الله فيك. شكرا. اي والله يسهل عليكم اختي، خويا تبارك الله عليك. شكرا سي، شكرا. الله يعاونكم اختي والله يسهل عليكم. سلامة سيدي. الحاجة سلمي على الحاجة. الله يسلمك. انا معايا كتسمعك. الله يسهل على الحاجة. الله يعاونك على هذا البرنامج. والحاجة. نعم. واش قول لهاد السيدة عندك الا نسات هي فكريها تعرضني. لا انت الاول. انت الاول. سينا الاولى ما تكون واقف في الباب. انا كتعجبني بسطيله الحوت. بسطيله الحوت هي الاولى. لا الله يحفظك الحاجة، الله يبارك في الوليدات. الله يخليك يا سيدي. لا تبارك الله. شكرا، ربي يحفظك اختي. سلامه. سلامه. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يسهل عليهم. هادو جوج ديال الناس زوينين ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم الله يسهل عليهم. لا مميد الله يعمرها دار، لا الناس الله يسهل عليهم، الله يوفقهم، الله يوفقهم، الله يعاونهم يا ربي. يلا نطلعوا شي نداء.